السلام عليكم. اهلا بيكم في فيديو جديد من قناتي مروة صقر. النهاردة هعمل لكم صوص الجبنة الشيدر زي بتاع المطاعم بالظبط. نقدر نستخدمه في وصفات كتير، منها البطاطس بصوص الجبنة والمكرونة الماك اند تشيز وكمان طواجن السي فود. مكوناته سهلة جدا وبسيطة. تعالوا نشوف المقادير وطريقة التحضير، ولكن ما تنسوش لايك وشير لو عجبكم الفيديو. معايا هنا مبدئيا ميكس ما بين الجبنه الشيدر الصفراء والجبنه الشيدر الحمراء. طبعا الجبنه الحمراء عشان بتديني اللون الاصفر اللي انتوا عارفينه. هضيف عليهم معلقتين كبار من النشا، اغطيهم بقى بالنشا كويس قوي. هجيب بقى حله على النار، هضيف فيها كوبايه كبيره من اللبن، هحط عليها كده الميكس الجبنه اللي احنا خلطناه بالنشا، كمان هضيف رشه بسيطه جدا من الكركم، ده بقى عشان يديني مزيد من اللون الاصفر الكركمي ده. ومعايا تيست بسيط جدا من هريسة الشطة، وتقدروا تستغنوا عنها بس بتديها طعم حلو قوي. هنقلبهم بقى مع بعض، هنبص نلاقي الجبنة ساحت كده جوه اللبن، وبدأ الخليط بتاعي يتقل معايا واحدة واحدة كده، حسب بقى القوام اللي انتوا حابينه تطفوا عليها. ولو حسيتوا ان هي تقلت معاكم شوية تخففوها عادي جدا بشوية لبن. شايفين قوامها عامل ازاي؟ كريمية جدا وطعمها فعلا خطير، احلى كمان من اللي بناكلها بره. نوع الجبنة اللي انا استخدمته جبنة شيدر نيوزيلندي، بتديني نتيجة وطعم حلو قوي وطبيعية 100%. بجد جربوها، طعمها حلو جدا جدا. يا رب الفيديو والوصفة تكون عجبتكم، اشوفكم في فيديو جديد ووصفة جديدة. باي باي.